هنا في الحرم المكي الشريف، والذين نشاهدهم بشكل كثيف في صحن المطاف يقومون بالعديد من المهام الخاصة بهم بالإضافة إلى صحن المطاف، وكذلك أرقد المسجد الحرام. والمهام هي مهام عديدة يقومون بها بالأمر بالمعروف والنهي عن بعض المخالفات التي من الممكن أن يقع فيها المعتمر أو الزائر. لذلك خلينا فيصل نتحدث مع الأستاذ عبد الله الفضلي، وهو وكيل اللجان الميدانية بهيئة المنتخب بالمسجد الحرام. أستاذ عبد الله، في البداية مساء الخير عليك. اليوم نريد تحدثنا عن المهام التي تقوم بها. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. تشكر الرئاسة العامة لشؤون المسجد الحسن النبوي في الإدارة العامة للأمر بالمعروف والصحة والعافية، وكذلك والإرشاد. وهل هناك برامج يتم تنفيذها داخل الحرم الشريف خاصة بهيئة الأمر قرابة 13 مليون و51,000 الله يعطيك العافية. نعم فيصل والسادة المشاهدين، كان هذه الرسالة وكيل اللجان الميدانية في هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر في المسجد الحرام، والذي ذكر بأن عدد المستفيدين خلال البرامج التي نظمتها هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر هنا في المسجد الحرام أكثر من 13 مليون مستفيد، ولا زالت هنالك برامج عديدة تنفذها إدارة الهيئة العامة هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، بالإضافة إلى كافة الإدارات العاملة هنا في المسجد الحرام، تقديم الخدمة المميزة للزائر وللمعتمر هي هدف كل من يعمل داخل الحرم المكي الشريف في كافة الإدارات، سواء جهات خدمية أو جهات أمنية. نعم.